زماني. سمعي، باباك ما تبدل اليوم؟ بابا انت كاع على بالوش ما بالا راه كاين. باباك انسان غير يتفكر اسمي جاي يطلع له الكاز. بو عليك، على بالك علاه راهو داير في بالو باللي بنتو تحب واحد اكثر منه، ولا ديك راهو غاير. خلينا حكاية تاع فرطي هذه. انا خممت في واحد la solution، لو كان تقولي لي يماك ترقيلو انا نجيب يما نخطبك نتزوجو والسلام عليكم. معليش، عجبتني هاد la solution. العشية نهضر معاها ونشوف واش قالت لك. قولي له سير. تقولي ما تقوليلوش نعطيك في الواد normal. على سلامتك عمي عمر. الله يسلمك. وراهي مدام؟ راهي في بيتها. نعيمة، وراهي بنتك؟ خرجت لبرا تشم شوية هوا. وين هذا تشم الهوا؟ هنا في الجنينة. في الجنينة تشم الهوا؟ أنا دوك نقول لك وين راحت بنتك تشم الهوا. راحت مع هذاك المصفر تاع أحمد. عمر ما تحطش البطل على الطفلة. مانيش نحط في البطل، العساس تاعنا شافها. يكذب. ما يكذبش، واليوم ما تفرعش معاها، ما تفرعش. استنى عمر، هدر روحك، الطفلة صغيرة نهضروا معاها بالعقل كي تجي. Oui ما تعرفش طفلة. نعيمة الله يسديك قولي لي صحة، لو كان زوجناها ماشي اليوم راهي عندها الدراري، ايه ولا لا؟ لا عندك الحق، بصح نروحوا معاها بالعقل. عندي الحق، شتي ما انا تعرف يا اخي، تعرف. عمر استنى نهضر معاك، واش راك دير؟ فهمني. لا لا عمر استنى نهضر معاك، الطفلة راهي صغيرة كيف راهم يكذبوا عليها؟ تقيلي تقيلي. يهديك ربي خليني نهضر معاك يا عمر، يهديك ربي. واش كاين؟ او يكذب عليك الخدام هذاك. يكذب عليا. دير العقل. وقيل الوقت نروح، بابا يكون فاق لي خرج. إذا كاين مشكل نجي نهضر معاها. لا لا ما تخافش، روح معليش. جوزو بك نشوفو لا نريكوبيريوه، on sait jamais يذبح لنا. OK. OK. واش درتي فيا ساره؟ واش درتي؟ شتي حتى من التليفون غرقاتو. بالك ما كاش ال réseau، هذا ما كان غير عندها اللي ما كاش ال réseau. خرجت تاع باباها ماشي على خير هذه. ربي يستر يا ربي. والله ما يحكمهم يا لو كان يبوس عينه. كيفاش؟ واش حبيت نقول لك؟ حبيت نفهمك بس. ما تفهميني ما نفهمك انت. يا ربي زيديني همك. شتي مغلوق. والو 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 انا. يا ربي يا ربي والو. اصبر يا ربي. اه. يا ربي يا ربي. وين راحوا هادوما؟ وين نصيبهم درك انايا؟ وين؟ هذا وين سارة؟ يعطيك الصحة. علاه تليفونك مغلوق؟ فهميني وين كنتي؟ تليفوني كنت نمشي قدام الواد، هيا غير خير. مع من؟ مع من كنتي؟ كنت وحدي. فهميني بلا ما تكذبي، وين كنتي ومع من؟ الحق كنت مع أحمد. سما باباك عنده الحق. بابا علاش ما تقوليليش يما بابا سمع؟ ايه سمع لالا، قال له الخدام نتاعو بلي راكي مع احمد وراح لالا يصيد فيك في الغابة. يا يما تعيشي تعيشي سلكيني. كي نسلكو من بلا هو الاول نسلكك، خفي روحي بدلي الحوايج قبل ما يجي. يلا. يما قال لي احمد حاب يجي يخطبني. سمعي الهضرة هذه من بعد، روحي بدلي الحوايج قبل ما يجي باباك. يلا. يعطيك الصحة يا يما، ربي يخليك ليا ان شاء الله. اي والله ما كاش الشون تاني. سيدي مليح، زاد له الهواء والريح. هذه كاع la faute تاع داك المصيبة تاع حمد هذا. يا ربي. بانت لي سمعت اسمي. جاب لك ربي. شك داير عمي عمر؟ راني صيد. شنو السيد انا؟ كان والو في العباد. العباد وراك شفت العباد، وراهم هاد العباد هادوما، ورا. لو كان نصيبهم. كاش ما نقدر نعاونك؟ تعاوني. نشوف فوق la campagne. وعلاه تسلكها في الموتورات؟ si. ايه si. سيتو هكا؟ سيتو هكذا. كيفاش؟ سي نوض. نوضها. لا مزية. اخت الزقفز، يجي نهارك ما تخافش. ها ساره، احكي لي يا لاله واش كاين؟ يما كيما قلت لك قصدو قصد حلال. تعيشي شوفي مع بابا باش يقدر يجيب دارهم. انا باش نهضر لباباك درك؟ لا لا، نهضر معاك انت الاولى العاقلة القارية. كيفاش ديري حوايج كيما هذه؟ عيب مروحك مع اهل الغابة، ما خمتيش كلام الناس، كلام الناس وقاطع كالسيف، ومروحك معاه فوق العود، ما خمتيش كون تطيحي انت ولا هو كش ما يصرى بكم. بعيد الشر يا يما. بعيد الشر، اني معاك، بصح هذه الحوايج قادرة تصرى. اي صح. عين صار واش راكي ديري؟ كيما اليوم بنتي كسلكتيلو كل خاكم انت ولا هو كش ما دار فيكم، باش تعيشوا نتوما بين زوج في الجبانه وهو في الحبس، ترضيها البابات. عيب ساره واش راكي ديري؟ استغفر الله يا ربي، انا ما نوافقكش الراي، حوايج هذه عيب واش راكي ديري، هذه لا من عاداتنا لا من تقاليدنا ساره، فهمتي؟ همشة ربي يستر برك ان شاء الله. غير خير واش كاين؟ في اخر زماني يسلكني ذاك المشبر تاع احمد. ولا واش صرا؟ راح نصيد. عمرك كش ما صيدت؟ صيدوني. شوخة واش طليتو على قلبي ولا كيفاش؟ على بالي بلي تحبها سيدي، بصح ماشي انا اللي درتها. لا لا، انا درت مع الصباح وعجنتها كيف سحله. والله؟ صحة يا مريم. يسلمك، ماشي البارح بيت تهترف وقلت لي سخفان على الشخشوخه، درت لك خاطرك، بصح ماشي انا درت المرقه، سامية اللي دارتها. وزيد معاها حاجة جديدة. الله يبارك، يعطيك الصحة سامية. الله يسلمك سيدي. صحة والهنا. ريحي تاكلي. لا لا خلاص، لا لا انا تعشيت. صحتكم. الله يسلمك. الله يسلمك. نادر، انت غدوه صباح نسحقك على 6 في الجنان، فهمت؟ درتها بيا البارح ما جيتش، بالك تنسى غدوه صباح على 6 نديرو دوا للشجر. اسمح لي بابا، انا غدوه ما عندي والو، قلت نجي نعاونك واخليه. لا لا، نسحقو هو. نادر رد بالك ما تجيش على 6 تاع الصباح، ما تكثريليش. على بالي رانا في الليل. تشهيتها بصح غير شوية. صح صح صح. هذا produit جديد، ان شاء الله يقضي على كاع les parasites. هذا عباك شحال يسوى هذا؟ هاك رد بالك، respectez ال dosage. زيد زيد زيد، vas-y، دير دير، زيد شوية، استنى. ما زيد. احبس، بس يا حسرة، انا وبابا زمان كان خدام ما نسعاوه غير انا وياه. طيب انا علاه الشقا هذا كاع والخير هذا، وكان بعتو شوية وخليته والله صغيرة برك، هذا ما كان. بيعوه، تعرفش تخدم انت؟ ها؟ تعرف غير تبيع. احمد، ماذا بيا لو كان تبداو من الجهة التحتانيه، parce que هي المضروره كامل، وانتو طالعين تلفوا. ولا لا لا، تعرفوش انت رحت لها بالبقر. نادير، انت تروح دير دواء. هيا نوض التراكتور تاعك، هيا يلا. نعاودك. هيا هيا، ما عندناش الوقت، يلا خف. واش وقيلا عييت؟ لا لا ما عييتش. واش بك تنسف؟ حبيت تروح الكوري ونجيب محمد هنا في بلاصتك؟ لا لا لا، راني مليح وراني. يا اخي انتوا ما فسدتوش، جيتو من الجهة التحتانيه وطلعتوا. لا درتو منا ما فسدتوش. واش تعس فينا دوك انت ولا كيفاه؟ استغفر الله، كاني نعلم فيك، مانيش نعس فيك. إذا الصندوق. بالنسبة لنهار اليوم حرارة مرتفعة، رطوبة عالية، وحتى أجواء صافية بقيت تسيطر على أغلب المناطق الشمالية عمر. من الوطن. واش فيه؟ ايه روحي راني جاي. لو تاكل باش تشرب دواك. بعدين درجة الحرارة مازال الحال بعدين. يا حبابك مقابل التلفزيون نهار كامل واش راك تشوف؟ راكي تشوفي هموم الدنيا. ايه واش قالوا؟ قال لك زرقات واحد السخانه جاية يا لطيف. روح ليك نوض تاكل باش تشرب دواك يلا. روحي قلت لك اني لاحق، روحي اصبري. إلى غاية بداية الأسبوع بحول الله. أما بالنسبة لنهار الغد إذن نفس بدلت وذاك رايح. عندي واحد صاحبي لازم نروح نشوفه في السبيطار. سبيطار؟ درك في نص الليل؟ درك الله غالب ما عنديش الوقت، نهار كامل وانا خدام، صباح كامل وانا نهبر معاك، راني في الكوري، راني منا. معليش روح. OK ما تسحق والو؟ ما تسحق والو. غدوه نوضو بكري ياك؟ نوض بكري غدوه. OK. استغفر الله. حسين. أنا بالعقل شوية على ندير، ما راكش تعامل فيه كيما أحمد. كيفاش؟ مريم ما كيش تشوفي الفرق اللي كان بيناتهم؟ واحد ينوض على 5 تاع الصباح يخدم نهار كامل حتى يطيح الليل، والاخر يرقد ل 12 يخرج في الليل ما يدخلش حتى يطلع النهار. انا راني نزقي عليه في مصلحته، هذا ما كان. على بالي بصح الولاد ماشي كيف كيف، كل واحد وعقليته كل واحد وطبيعته، لازم نسعفو. نسعفو؟ الوقتاش نزيد نسعفو؟ او لا راجل الله يبارك، لازم يعرف قيمة المسؤولية باش غدوة نصيبو في كتافي يا مريم كيما خو أحمد. نادر وليدي قلبه بيض نعرفه، على بالي مع الوقت يتبدل. وليدك؟ وعلاش انا ماشي وليدي؟ واش راني نقول لك انا بلي قلبو كحل؟ انا راني نزقي عليه باش يولي راجل يا مريم. ان شاء الله. مريم مالا خليني ندبر راسي. انت تعرف. هذه ما تكون غير ساره، بكرت باش دير sport. بكرت اليوم يا. لا كيما انت ما تقدرش même pas تنوض. شوفي كنت راح نوض بصح على جال كلامك دوك نولي نرقد. سارة واش جيتي ديري؟ كالعادة جيت ندير sport. وتجي وحدك لهنا ما تخافيش؟ أنا نخاف. وعلاه؟ أنت تخاف؟ وحدك أنت مهبلة أنت ولا مهبلة. سارة قولي لي هضرتي مع باباك؟ مازال بصح قلت لي يما تقول له. كيفاش؟ قلت لي يما هي تقول له. ما كاينش باللي حكايتنا طولت شوية. ما بقاش قد اللي فات. ماشي. كيف عندنا ولد؟ واش تقولي اسمه كريم؟ كريم ايه مش باب؟ بصح علاش كريم بالذات؟ علاش كريم؟ كان يقرا مع واحد صاحبي اسمه كريم، وهذا كريم كان اكثر من صاحبي، اكثر من خويا. في الوقت اللي ما كانش دراهم، يا ما تشدها jamais خلاني. هذا كريم مسكين الله يرحمه. الله يرحمه. هيا خلاص دوك احمد ما تقلبهاليش معنا حوحدنا. باش قاعد تسرين فيا تلقى ترى بلي بلوك بلي بلوك ترى نحكي مروشي ولا كيفاش؟ هذا العنف. اهلا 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 اهلا. هذا وين قبضتك؟ هادشي انت برك، هذا ما كان. ماكش خايف؟ شوف الغابة يخافوا الديوبة برك، انا ما نخافش. واش كاين؟ ناديت دراهمي ترى غدوة نجيبهم، هذا ما كان. مازال نسيتاش هادي حكاية تاع غدوة. أنا كان على بالي بلي نتلقاك اليوم كنت نجيبهم معايا ونعطيهم وخلاص. شوف غدوة في هادي البلاصة هنا. أنا في هاد البلاصة خلاص OK. شوف دوكا تقدر تروح تشوف السينيورا ديالك وين تروح تلقاني. وانت ما جبتهمش غير حفظت سورة البقرة ولا سورة الفاتحة هكذا. صح نحل. هاي غدوة هنا.